مرحبا بكم اعزائي التلاميذ. لقاؤنا يتجدد هذه المره مع الميكانيك، واحد التمرين في مستوى تمرين رائع. يعني اي واحد هذا التمرين هذا هو واحد لي طالون نقدروا نقيسوا به الدرجه ديال الاستعداد ديالنا. انا كيبان لي شخصيا اي تلميذ قدر انه يحل هذا التمرين هذا بسهوله، فراه غادي في الطريق الصحيح ان شاء الله في الاستعداد ديالو، وراه ان شاء الله غادي يجيب كونكور. الا ما قدرتيش تخرج هذا التمرين هذا، فهذا يعني انك باقي خصك تخدم على راسك شويه باش ان شاء الله تجيب كونكور. دونك شنو كنطلب منك؟ غادي تعمل لي لونسي حدا كنكتبها لك. دونك غادي تحمل بوز الفيديو وغادي تحاول انك تحل التمرين. ها هي لا كيسيون 15 كيسيون 16 والكيسيون 17 وحتى 18. غادي تحاول انك تعمل بوز الفيديو وتحاول انك تخرج هذا التمرين هذا وتيستي راسك. هذا كان واحد السؤال كان طاح في الكونكور اف ام بي رابا في 2015. نشوفوا لي نونسي ديال التمرين. قالوا لنا سيدي تقطع سياره تسير على طريق مستقيم، المسافه دي اللي هي 224 متر، خلال المده الزمنيه دلتا تي هي 18 سكوند في مرحلتين متتاليتين. حركة المرحلة الأولى مستقيمية متسارعة بانتظام، تسارعها هو A1 كيساوي 2 متر بار سكوند أو كاري وبدون سرعة بدئية، في حين أن الحركة المرحلة الثانية مستقيمية منتظمة. السؤال 15: تزايد سرعة السيارة خلال الثانيتين الأخيرتين من المرحلة الأولى تساوي بالمتر بار سكوند. هذا واحد السؤال اللي هو زعما سهل. السؤال زعما الاول كان سهل. نشوفوا هاد لي نونسي هذا نحطوه في واحد الشيما. عطاونا واحد السياره كيف ما كتلاحظوا هنايا كتمشي بدون سرعه بدئيه في زيرو، وكتقطع واحد المسافه اللي هي الدلتا اللي هي لا ديستانس دي في واحد المده الزمنيه. واحد الحاجه مهمه في لي نونسي نسيت انا ما نزيدها، هاد الدي هادي كتساوي 224 متر، وعندي المده الزمنيه اللي كتقطع فيها هاد المسافه هي 18 سكوند. صافي. السؤال يعني قالوا لي بان هاد المسافه هذه كتقطع على مرحلتين. المرحله الاولى نعمل لكم مثلا النقطه ديال الانطلاقيه او النقطه ديال الوصول هي بي. المميزات ديال الحركه ديال هاد السياره في المسافه عند قطع المسافه في المرحله الاولى ديال دي 1 هي انه كيكون عنده واحد التسارع ديال A1 هي 2 متر بار سكوند، وهذه لا فيتاس انيشيال في 0 كتساوي 0. بينما ان السرعه ديالها بين سي و بي يعني اللي كتقطع خلال واحد المسافه اخرى سميتها دي 2 كتكون عندها واحد التسارع يعني منعدم. كتكون هنا حركه مستقيميه منتظمه، بينما هنا كتكون حركه مستقيميه متسارعه بانتظام. صافي. دونك هنا الكيسيون 15 قالنا تزايد سرعه السياره خلال الثانيتين الاخيرتين من المرحله الاولى يساوي بالمتر بار سكوند. شحال كيساوي؟ نورمالمون هنا خصك غير الديفينيسيون ديال التسارع. شنو هو التسارع؟ التسارع هو باش كنقول انا هاد السياره التسارع ديالها 2 متر بار سكوند، يعني في كل سكوند كتزاد ب 2 متر. بار اكزومبل عندي واحد السياره، انا عندي اكزومبل نعطيكم اكزومبل. عندي انا واحد السياره كانت ماشيه باغ اكزومبل ب 50 متر بار سكوند، وعند التسارع هو 2 متر بار سكوند. هنايا كانت ماشيه بلانستون تي كتساوي باغ اكزومبل 20 سكوند، كانت كتمشي ب 50 متر بار سكوند. في تي كتساوي 21 سكوند، يعني بعد مرور ثانيه بشحال كتزاد. هنايا باش كنقول لك التسارع كتزاد 2 متر في ثانيه، يعني شحال غادي تولي هنايا 2 متر. دونك في تي انا تزادت بثانيه، دونك تي هنايا كتساوي 52 متر بار سكوند. وهنا عند تي كتساوي 22 سكوند، يعني كالفارق هنا ديال 2 سكوند هنايا، دونك غادي تولي لك 54 سكوند. صافي. في كل ثانيه جوج متر. دونك هنا عندي 4 ثواني، دونك هي 2 ثواني، دونك هي جوج 4، دونك غادي تزاد ب4. دونك لا ميم شوز هنا عندي التسارع هي 2 متر في 1 سكوند. انا عندي قال لك هنا في السؤال قال لك خلال الثانيتين الاخيرتين من المرحله الاولى، والمرحله الاولى هي هذه كنعرفوا بان كيكون فيها التسارع A1 كيساوي 2 متر بار سكوند. يعني هنا سرعه السياره كتزاد خلال المرحله الاولى بشحال؟ دونك قلنا كل ثانيه كتزاد ب2 متر، وهنا عندي 2 ثانيتين، يعني ثانيتين دونك كضرب 2 في 2، دونك هي 4 هو الجواب الصحيح.
كتزاد 4 متر بار سكوند. دونك نمشيو لكيسيون 16. المده الزمنيه للمرحله الاولى تساوي بالثانيه. هذا زعما السؤال الاصعب هنايا في التمرين. خصنا نحددوا المده الزمنيه للمرحله الاولى. هنا خصنا نثبتو على لي نوسيون مزيان وغادي نرجعوا للشكل ديالنا. شوف دابا عندي انا واحد السياره كتبدا لي من بدون سرعه بدئيه، وهنا عندي واحد الحركه اللي هي متسارعه يعني عندها واحد التسارع وهنا واحد حركه هذه مستقيميه منتظمه. دونك ا2 كتساوي 0. دونك هنا باش نخرج كيسيون 16 غادي نكتب العلاقه ديال يعني العلاقه ديال الحركه في كل مرحله. يعني كيفاش غادي نجبد انا اكس، وهنا كيفاش غادي نجبد اكس، ولا تكون عندي المهم غادي نكتب المعادله ديال الحركه في المرحله الاولى والمرحله الثانيه. شوفوا معايا كيفاش غادي نعمل. هذه متسارعه بانتظام، دونك ا1 كتساوي 2. مزيان. دونك شحال كتساوي لي في 1 كنعمل التكامل. دونك ا1 تي بلس في 0 شحال؟ في 0 هي 0. مزيان صافي. دونك الا بغيت انا اكس اش كتساوي اكس 1 غادي نسميها هي 1 دومي ا1 تي او كاري زائد شنو في 0 تي. دونك في 0 ما كايناش، زائد اكس 0 غادي نسميها 0 مثلا. غادي ناخذ هذا هو اصل المعلم. دونك صافي. دونك هذه هي اكس. مزيان. دابا غادي نمشي للمرحله الثانيه، يعني غادي نكتب معادله الحركه في هذه المرحله الثانيه هذه. دونك عندي ا2 كتساوي 0. دونك في 1 كتساوي لي بكل بساطه. دابا خصنا نكتبوا كيف ما قلنا المعادله ديال الحركه في هذه المرحله الثانيه. دابا لي نوسيون اللي خصنا نثبتوا معاهم مزيان هو انه اللي خصنا نعرفوه الاخوان هو انه السرعه البدئيه في المرحله الثانيه غادي تكون هي السرعه اللي انتهت بها السياره في المرحله الاولى. يعني هذه حاجه بديهيه. الا كانت مثلا هنايا في بوين سي المرحله الثانيه سالت لي السياره بواحد السرعه اللي هي 50 متر بار سكوند، يعني في 0 في المرحله الثانيه هي 50 متر بار سكوند، لان هذا البوين سي هو واحد البوين مشترك بين المرحله الاولى والمرحله الثانيه. دونك هنايا غادي نسمي هاد السرعه اللي كتسالي بها المرحله الاولى غادي نسميها في 1 صافي. دونك هاد في 1 هي اللي غادي تكون في 0 بالنسبه للحركه الاخرى صافي. والمده يعني لانستون اللحظه اللي غادي توصل بها السياره للسي غادي نسميها تي 1 صافي. دونك هنايا هاد في اون جينيرال كتساوي ا1 فوا تي. في 1 غادي نسميوها في 1 كتساوي ا1 فوا تي 1. هاد في 1 هي السرعه ديال هاد السياره في البوين سي اللي كتنتهي بها المرحله الاولى، كتساوي لي ا1 في تي 1 صافي. و اكس 1 غادي نسميها هي دي 1 صافي. ها هي دي 1 هي 1 دومي ا1 تي 1 او كاري. هنا تبعوا معايا مزيان. يعني هنايا نقدر نجبد في 1 ونجبد دي 1 ابارتيغ ديال تي 1. يعني خصني نعرف غير تي 1 مزيان اللي هي الكيسيون ديالنا. دابا تبعوا معايا مزيان. غادي نمشي نشوف المرحله الثانيه. المرحله الثانيه قلنا بان هنايا ا2 كتساوي 0. دابا غادي نمشي الفيتاس شنو كتساوي؟ هي كتساوي 0. دونك غادي تساوي لي كونستانت اللي هي في 0 اللي هي شحال؟ هي في 1. في 0 هي في 1 متفاهمين فيها. دونك غادي نمشي لاكس اللي هنايا غادي تكون دونك اللي هي بكل بساطه بما ان عندي هنا السرعه هي مستقيميه منتظمه، كنعرف بان السرعه في واحد الحركه اللي مستقيمه منتظمه في كتساوي لا ديستانس على دلتا تي صافي، ولا هي المده الزمنيه. مزيان. في كتساوي دي على دلتا تي، وهاد في قلنا هي في 1 صافي. وانا باغي هاد لا ديستانس من هنا لهنايا، دونك هي دي 2. غادي نحط دي 2 والمده الزمنيه شنو غادي تكون؟ دونك هاد دلتا تي غادي نعوضها، شوف معايا مزيان، هي دي 2 على المده الزمنيه من هنايا لهنايا شنو هي؟ دلتا تي موان تي 1. دلتا تي موان تي 1 غادي نسميها نورمالمون لانستون تي 2 صافي. دونك الا بغيتي الفيتاس في هذا البوين هذا هنايا غادي نسميه في 1 راه هو نيتو هنايا. دونك كيساوي لك لا ديستانس دي 2 من هنايا
كتقسمها على لانستون اللي هي تي 2. دونك من هنا بدا كيبان لي الحل. عندنا هنايا في 1 كتساوي A1 فوا تي 1، وعندي هنايا في 1 كتساوي لي دي 2 على دلتا تي موان تي 1. دونك هنايا في 1 غادي نعمل هادي كتساوي هادي، ولكن عندي جوج المجاهيل، عندي دي 2 وعندي تي 1. دونك خصني نتخلص من دي 2. دونك كنكتب بان دي 2 هي شنو؟ دي 2 هي دي موان تي 1. صافي، وشوف معايا مزيان، دلتا تي موان تي 1. وفعاود هنا ما كنتش غادي نخدم بهادي، غادي نخدم بحاجه اخرى. شوف كيفاش غادي نعمل. غادي نخدم بالدي. كان عندي انا بان الدي كتساوي لي هنايا هي ان دومي ا ان تي او كاري، تي 1 او كاري. صافي مزيان. غادي نجي هنايا لا ميم شوز، غندي دي موان تي 1 اش كتساوي لي هي في 1 عامل دلتا تي موان تي 1. دونك هنايا دي هي هادي، وهنا دي كتساوي دي 1 زائد في 1 دلتا تي موان تي 1. وصافي. دونك دي كتساوي هادي ودي كتساوي هادي، غادي نحط هنايا دونك ان دومي A1 T1 au carré كتساوي لي D1 زائد V1 غادي نشرط دلتا تي موان V1 T1 اكزاكتومون. دونك هنايا هاد A1 كتساوي هي جوج، دونك جوج في واحد على جوج، دونك غادي تبقى لي هي واحد. دونك هادي غير حيدوها نيجليجيوها. دونك T1 au carré D1 زائد V1 دلتا تي V1 دلتا تي اتون نشوف شنو كاين هنا. دونك V1 انا اصلا كاع ما عندي، دونك غادي نعوض في 1 غادي نعوضها ب A1 في تي 1، لان عندي A1 و تي 1 هي المجهول اللي كنقلب عليها. دونك تي 1 او كاري كتساوي تي 1 زائد A1 في تي 1 في دلتا تي ناقص A1 تي 1 تي 1 او كاري. فوالا دونك تي 1 تي 1 او كاري. دونك هنايا شنو غادي تجيني؟ غتجيني بكل بساطة تي 1 او كاري عامل 1 موان 1 هنايا موان A1. دونك ديش هادي لهنايا، دونك غادي تولي بلوس A1 نورمالمون. عفوا هنا كان عندي واحد الغلط نورمالمون الاخوان. شوف عندي دي موان دي 1، دي هي هاد المسافه هادي كامله ودي 1 غير هادي. دابا عندي انا هاد لا ديستونس هادي، هاد الدي هادي اللي هنا راه ماشي هادي كامله، راه هي دي 1. علاش؟ لان الدي 1 انا عملت بان لانستون هنا هو دي 1. دونك هاد دي 1 شنو كتساوي لي؟ هي ان دومي A1 في تي 1 او كاري. دونك هادي هي دي 1، دي 1 كتساوي كدا، ودي موان دي 1 كتساوي هادشي. دونك هنا انا خصني ليكسبرسيون ديال دي 1. دونك دي 1 اش كتساوي لي؟ دي 1 كتساوي لي دي فوالا دي ناقص في 1 في هادشي هذا. دونك اجي نشوف هنايا دي 1 اللي هي ان دومي كتساوي لي اللي هي دي ناقص 100 وهادي تولي لي زائد. صافي. دونك هنايا ناقص باش نكونو متفاهمين، هادي تكون ناقص وغادي تولي زائد هنايا. دونك باش هنايا هادي مع تي 1 او كاري ملات بغيت ندوزو هنا غادي تولي موان. صافي فوالا. دونك هادي موان وهاد دي 1 ديال هادي ماشي دي 1 قلنا دي، دونك ناقص دي زائد فوالا زائد A1 دلتا تي في تي 1 كتساوي 0. اجي نشوفو. دونك هادي A1 شحال هي؟ جوج، واحد ناقص جوج دونك هي ناقص تي 1 او كاري ناقص دي نخلي دونك نكتب هنايا زائد A1 في دلتا تي 1. دونك هي A1 اللي هي جوج في 18 اللي هي 36 تي 1 ناقص دي اللي هي 224 كتساوي 0. نضرب كلشي في موانزة. دونك تي 1 او كاري زائد 36 تي 1 زائد ناقص عفوا ناقص 36 تي 1 زائد 224 كتساوي 0. دونك هادي هي المعادلة اللي غادي نعمل للدلتا، وغادي نخرج منها القيمة ديال تي 1. دونك نعملو الدلتا
كتساوي بي او كاري موان 4 AC. دونك بي او كاري دونك هي 36 او كاري ناقص 4 AC. دونك في 224. دونك خصك تمشي تجي تعمل هنا 36 او كاري. دونك غادي تضرب 36 في 36 الحساب ديالك غادي تجيك 12296 عفوا، وغادي تضرب 4 في 224 غادي تجيك هي 896. وغادي تعمل هادي موان هادي وغادي تجيك الدلتا كتساوي 400 صافي. وغادي تجي غادي تعمل جوج ديال الحلول. تي ان الاولى، تي ان الاولى شنو غادي تجي؟ ناقص بي اللي هي 36 ناقص جذر الدلتا. جذر الدلتا شحال؟ جذر 400 دونك هي 20 ناقص 20 على جوج اللي هي جوج. دونك هنايا هي 16 على جوج دونك هي 8 ديال السكوند صافي. هذا الحل الاول. دابا هنايا عندي الدلتا بوزيتيف. كاين جوج الحلول، ولكن واحد الحل غادي يكون لوجيك هو اللي غادي نخدمو به، واحد الحل غيكون ماشي لوجيك ما غاديش نخدمو به. دونك تي 2 كتساوي 36 زائد 20 على جوج. دونك هذا غادي يجيك دونك هنايا راه غادي تجيك 56 على جوج، واللي هي غادي تجيك تقريبا ماشي تقريبا دونك غادي تخرج لك 28 سكوند. 28 سكوند هادي راه ماشي لوجيك. علاش؟ لان اصلا من البوان ا و بي كاينه 18 سكوند كبيره على 18. دونك اللي هو لوجيك 8 سكوند، يعني لانستون تي 1 اللي غادي توصل به السياره لهاد بوان سي اللي هو النهايه ديال المرحله الاولى وبدايه المرحله الثانيه هو 8 ديال السكوند صافي. دونك غادي تمشي هنايا وغادي تكوشي، هي غادي تجبر بين الاختيارات وتكوشي 8 ديال السكوند. دونك هذا واحد الكيسيون اللي صعب عملنا فيه الدلتا. خص شويه اللوجيك. خصك تفهم بانه كتحط هاد المعادله بما ان عندي هنايا معادله مستقيمه منتظمه كتعمل لا فيتيس كتساوي هي لا ديستونس على لانستون تي 2. وهاد لا ديستونس هنا عملت انا تي 2 دونك هنا لانستون عملت تي 2 خدمت تي 2 عملت بان تي 2 راه هي لانستون كل دلتا تي وديزيمي دلتا تي موان تي 1 وعملت بان دي 2 هي دي موان تي 1 صافي. وخصك تعرف بان هاد لا فيتاس اللي كتسالي بها السياره المرحله الاولى هي اللي كتكون السرعه البدئيه والسرعه في هاد المرحله الثانيه كامله صافي. دونك نمشيو للكاستيون اللي موراها. قال لك مسافه المرحله الاولى تساوي بالمتر. دونك مسافه المرحله الاولى راه عندك دي 1 هي 1 دومي ا 1 في تي 1 او كاري. دونك 1 دومي ا 1 شحال؟ هي جوج. دونك هي تي 1 او كاري و تي 1 هي 8 تي 1 شحال خرجت لنا؟ فوالا دونك 8. دونك 8 او كاري هي 64. دونك هذه هي مسافه المرحله الاولى 64. سرعه السياره في المرحله الثانيه تساوي سرعه السياره في المرحله الثانيه. قلنا بان في 1 كتساوي لك دي 2 مقسومه على الدلتا تي موان تي 1. دونك غادي تحسب السرعه ديالك بكل بساطه. دي 2 شنو هي دي 224 ناقص 64 ياك. غادي دونك نخرجوها هنا. دونك عندك انا في 1 السرعه في المرحله الثانيه دونك هي دي 2 على الدلتا تي موان تي 1 و دي 2 شحال هي 224 غتنقص من 64 وغادي تقسم على الدلتا تي اللي هي 200 اللي هي 18 ناقص تي 1 اللي هي 8. دونك هي بكل بساطه 160 مقسومه على 10 دونك هي 16 متر بار سكوند. غادي تبقى لك فلاش نشوف هنايا. دونك هي 16 متر بار سكوند هو الجواب الصحيح. و دونك وصلنا للنهايه ديال هذا التمرين. كان تمرين في المستوى صراحه. نتمنى انكم تكونوا وصلتوا وفهمتوا لهذا التمرين. وما تنساوش تدعمونا بجيم وكومونتير وباش ان شاء الله تزيدوا تشجعونا اننا نزيدوا نعطيوكم اكثر. والى فيديو قادم ان شاء الله.